السلام عليكم. دائما مشي فين مشاك الله وربي والله ما يحاشمك. واي واحد عنده مشروع اللي بحال هيدا غير ملي يشوفني في الزنقة يقول لي اجي صور لي المشروع ديالي، غادي نصوروا لك من عندي. اخوان ما عليكم الا نتوما تبارطاجيو هاد الفيديو هذا، والناس ديال الحومه تشوك يجيو يزوروا هاد الولد هذا اللي الشباب ديالنا كيكافح وكيخدم على راسو، ودائما نقولوا الله يلاقينا مع اللي احسن منا. واحد قهوة، واحد projet هي coffee shop، عندي الدراري كيتسناو اللي خصني نمشي نصور لهم. سبحان الله كنجي الحومه تشوك كندوز عند واحد الصديق ديالي اللي كيتواجد في الحومه تشوك، كيكون السوق كتجي نيشان كتجبر واحد العشاب. الاخ ديالنا هو هذا واحد العيل غزال تبارك الله، تا هو كيعدل الكريب. سلام عليكم خاو ديالي تبارك الله عليك. مزيان اخويا. قول خصنا نقولوا الناس الحومه تشوك يجيو يشجعوك. شنو عندك هنا تبارك الله؟ كاين les crêpes اخي ابراهيم، كاين les jus، jus غيكونوا nature وصافي ليك jus d'orange، نديرو jus de fraise، نديرو jus de banane ان شاء الله. كاين les boissons chaudes، كاين les café crème. غادي عدلتي لي هاد القهوة هادي. ايوا مزيان ابراهيم. هي كتمشي هي قرعه الماء ديالها، خصو ضروري نشجعوا الشباب ديالنا. كاين chocolat chaud، Nescafé. يعني اي حاجة كاين. les boissons chaudes، مرحبا بكلشي. الدراري ديالنا اللي عنده اللي ما عندوش كلشي ياكل ان شاء الله، مرحبا بكلشي. طيب احسن ثمن ابراهيم. ياك أخي. تخيل معايا هذا ب 16 درهم ابراهيم. وعرض عم الناس الحومه كلشي نوتيلا ياكل. 13 درهم. دابا اجي نقول لك، دابا الناس الحومه تشوف كيطلعوا عندك بعدا كيجيو عندك. ضروري كلشي كيطلع علينا الدراري، مرحبا بكلشي الدراري كاملين. قلتي الدراري مواطن كيجيو من عندنا، الدراري الطونوبيره.